السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في الفيديو ديال اليوم. نتمنى يلقاكم في اتم الصحة واحسن الاحوال. كيف ما كتشوفوا معايا اليوم غادي نوجد معكم les pop cakes مع les magnums المناسبة ديال العيد ميلاد. هنا راني كنت مسافرة، كان العيد ميلاد ديال بنتي الصغيرة. كيف ما كتعرفوا les pop cakes راه كيتصاوبوا باي كيكة. انا هنا الكيكه اللي استعملت بالضبط هي الكيكه ديال السبع معالق، معروفة وغنيه عن التعريف. ولا بغيتو نوجدها معكم شي مرة خليو لي في الكومونتيرات ونوجدها معكم. خليتها حتى بردات وفتتها مزيان، وهنا باش كتجي زوينة بزاف ولذيذه وما كتجيش معجنه راني عجنتها بالذوب الشوكولا noir وعجنتها به صافي وخليتها على جنب. هادو دوك العويدات اللي غنخدم بهم les pop cakes قسمتهم على جوج باش نخدم بهم حتى les magnums بهذه الطريقة هذه. قطعتهم وكندخلهم في هاد القوالب وكنثبتهم باش غادي نبدا نعمر فيهم الكيك ديالي باش كياخذ الفورمة ديال هاد القوالب. صافي كنبدا نعمر فحال هكا، كناخذ القياس وكنضغط بالاصابع ديالي، ضروري نوركم مزيان لتحت وجنيبات باش يجيو مقادين بعد ما نبغيو نزينوهم اولا نغلفوهم بالشوكولا ما يكونش فيهم يعني شي مشكل. صافي كنبقاو نضغطوا عليهم بحال هكا مزيان، نتاكد منهم بلي راهم شادين بلاصتهم. نستمر بنفس الطريقة حتى غادي نكمل القوالب اللي عندي كاملين. صافي من بعد ما غادي نكمل هاد القوالب في التعمار ديالهم فغادي نحتفظ بهم في المجمد حتى غادي يقبطوا في راسهم مزيان، عاد من بعد باش غادي نجبدوهم باش غادي نزينوهم بالشوكولا. صافي ها هما دو شفتوا، صافي راهم موجودين، نديهم المجمد ونمشيو نوجدوا les pop cakes. نفس الكيك غادي ناخذو نشكلو على شكل كويرات صغيرة مقادين كيف ما غادي تشوفوا كيف ما موضح في الفيديو. بالنسبة للناس اللي كيشوفوا الفيديو ديالي مرحبا بكم الف مرحبا. اي واحد عنده قناة وكيفكر انه يزيد بها القدام ويفعل الشروط ديال اليوتيوب مرحبا بك، راك في المكان الصحيح. خليو commentaire اسفل الفيديو باش ندخلوا معنا لمجموعة الصدق والتعاون برئاسة الاستاذ اتوميكس اللي كتدعم القنوات بالمجان، راه دعم حقيقي وصادق. فمرحبا والف مرحبا بمن يريد الانضمام الينا. صافي كيف ما شفتوا هنا من بعد ما شكلت الكويرات متساويين كناخذ الشوكولا اللي مذاب كنحط فيه دوك العويدات وكنثبتهم في الوسط ديال هاد الكويرات هادو. غنستمر بنفس الطريقة حتى غنكمل الكويرات اللي عندي كاملين، ونفس الطريقة غادي نحتفظ بهم حتى هما في المجمد. ملاحظة، منين نكونوا نشكلوا هاد الكويرات نحاولوا ما نخليوش في الداخل ديالهم الهواء، يعني نكوروهم مزيان حتى نحسوا بهم راهم شادين في راسهم باش منين نجيو لهاد العملية هادي ما يتهرسوش لينا من الجناب. صافي هنا راني غنستمر بنفس الطريقة حتى غنكمل كاع الكويرات اللي عندي بحال هكا. غير كنغطس في الشوكولا، هاد الشوكولا الدور ديالو ملي كنديرو فحال هكا كيبرد وكيتبت مزيان لداخل ديال الكويره، ملي كنجيو نزينوها كنهزو من العويد وما كتخسرش لينا، وحتى ملي كنفرقوهم على الوليدات الصغار نفس الشيء. صافي احتفظت بهم تما في المجمد. اقل حاجة احتفظوا بهم في المجمد هي 3 سوايع حتى 4، اولا من الاحسن توجدوهم بالليل وتخلوهم الليلة كاملة. من بعد كتذوبوا ال chocolat noir او لا blanc على حسب اللي بغيتو، انا اختاريت ال chocolat noir. صافي من بعد ما كيذوب كنبدا ندوز فيه الكويرات مباشرة من المجمد، كندوزهم بحال هكا وكنحط واحد ال papier sulfurisé وكنحط فوقه بهذا الشكل هذا. راه فيه ساعة كينشف لان الكويرات مجمدين، هانتوما غتشوفوا معايا كندورهم في الشوكولا حتى كتغلف مزيان. صافي كنقطرها من الشوكولا اللي بقى زايد وكنحطها باش كتنشف حتى نكمل هادو les pop cakes اللي عندي كاملين، وغادي نعاود ليهم نفس العملية، نعاود نغلفهم باش كيجي فيهم واحد الطبقة لا باس بها ديال الشوكولا وكيجي حتى المنظر ديالهم fini وزوين. صافي هنايا نتوما كتشوفوا من بعد ما غادي نكملهم راه غنعاودهم مباشرة. هنا راني كنساعد بالمعلقه لان الاناء كبير فاش كنحطها ما كتهبطش ليا كاملة. صافي انا من بعد ما كملتهم غادي نعاود ليهم التغليفه الثانية بنفس الطريقة، راه باقيين باردين ما تخافوا منهم حتى شي حاجة. المهم اهم حاجة هو يبردوا مزيان باش تنجح معكم هذه العملية هذه، حيت هما الصعوبة ديالهم في هذه العملية الا ما بردوش مزيان ما كتصدقش. صافي نستمر بنفس الطريقة حتى غادي نكملهم، وغادي نزينهم بال chocolat vermicelle بهذه الطريقه. تقدروا تزينوهم باي نوع من الحلويات بالالوان والاشكال اللي بغيتو. انا اختاريت هنا نخلي noir. صافي من بعد ما زينتهم غادي نحطهم على جنب. عندي هنايا les magnums حتى هما راهما كيف ما كتشوفوا راهما تجمدوا ولا بحال ال glace. غادي ندوزهم بنفس الطريقة حتى هما في ال chocolat noir، ونحط فوق ال papier sulfurisé حتى نكملهم كاملين. وغادي نعاود ليهم نفس العملية باش كياخذوا التغليفه الثانية يجيو مفينين. هانتوما كيف كتشوفوا كنعاون بالمعلقه من طبيعة الحال بحال هكا، وغادي نحط في البلاطو. شفتوا؟ صافي نستمر بنفس الطريقة، غادي نديرهم كاملين بنفس الطريقة. من بعد ما ينشفوا كيف ما قلت لكم راني غادي نعاودهم. وطريقه التزيين ديالهم حتى اما اختاريت نزينهم بال chocolat noir. غادي ناخذ واحد ال poche ديال الحلويات او الجيب الحلواني، وغادي ندير فيه الشوكولا، وغادي ندير ليه واحد التقيبه صغيرة، وغادي نبدا كنزين بهذه الطريقة المعروفة ديال واحد البسكوي اللي عقلتو عليه سميتو ريالطو، هذيك الطريقة بالضبط. صافي هنا غنستمر بنفس الطريقة، اختصرت لكم الفيديو باش ما يجيش طويل. وهكا هذه طريقه التزيين. صافي شوفوا كيفاش بحال هكا كنمشيو معاه راه كيهبط. المهم تكون ديك التقيبه صغيرة باش ما كينزلش الشوكولا بزاف، كنزل لكم غير القياس باش تقدروا تزينوهم وتحكموا فيهم. صافي من بعد ما غنكملهم غادي نوريكم طريقه التقديم وكاع داكشي اللي وجدت l'anniversaire ديال بنتي وهذا الشيء اللي كاين. صافي فحال هكا. واللي اول مرة كيشوف القناة ديالي ما تنساوش ديروا متابعه للقناة وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم دائما الجديد، وما تنساوش شي commentaire يكون زوين فحالكم. وتحية لمجموعة اتوميكس الغزالة كاملين اللي كاينين الان كيشاهدوا الفيديو، تحياتي لكم وشكرا بزاف لكم والاستاذ اتوميكس والمشرفات كاملين بدون استثناء. شكرا لكم بزاف الحضور ديالكم والمجهودات ديالكم لهلا خطيكم. صافي هنايا كيف ما شفتوا انا درت هنايا هذا ال thème اللي تعجب بنتي ديال ال Paperouille، راه هو درتو في كاع اللعيبات اللي وجدت ليها. صافي هكا حطيتهم بهذه الطريقة هذه. وهنا صوبت حتى les cupcakes نفس المقادير ديال الكيك، هاد 7 معالق، وهادو الكويسات اللي اختاريت ليها. صافي المهم هنايا عندي les marshmallows تما اختاريت نعمرهم بهذه الطريقة هذه، وعندي هاد les bonbons بحال هكا les bonbons chocolat. صافي كان هذا هو العرض ديال اليوم، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. تهلاو في راسكم، الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله. نتمنى لكم التوفيق والنجاح بالقنوات ديالكم كاملين ان شاء الله يا ربي. مع السلامة.